سمعتوا الشخير هاد؟ لا مو من تيتا ولا من بابا، هاد شخير القمر. بس ليش عم يشخر القمر؟ في سر ورا هالصوت الغريب، تعالوا نستكشفه سوا. كان يا مكان بقرية صغيرة وهادية بين التلال كان في 3 أولاد بيحبوا المغامرات. تيم بيحب يتطلع على السما ويعد النجوم، هادي ولد شقي بس قلبه طيب ودايما بدور على المغامرات، وأريا قلبها طيب وبتحب تساعد الكل. كل ليلة وقت يناموا الناس كان يطلع صوت غريب كأنه صوت شخير، صوت شخير قوي جاي من السما. الناس صاروا يحكوا معقول القمر عم يشخر؟ بس ما حدا بيعرف ليش أو كيف. تيم قال لازم نعرف شو القصة، هادي قال يلا نروح نستكشف يمكن في شي سحري، وأريا وافقت وقالت وإذا كان القمر تعبان لازم نساعده. وهيك طلعوا الأولاد بهالليل الساكن ومشوا باتجاه الغابة. الغابة كانت ساكنة بس فيها همسات وأصوات خفيفة، وفجأة طلع قدامهم ضوء صغير بيرفرف. كانت يرعى حلوة اسمها ويبي، قالت لهم بصوت ناعم أنا بعرف الطريق وراح أدلكن عليه. مشوا ورا ويبي وضوها عم بيضوي الطريق مثل نجمة صغيرة، وبعد ما قطعوا جداول وجبال صغيرة وصلوا لبستان سري، وهنيك تحت شجرة بلوط كبيرة شافوا شي غريب. القمر نايم فوق شجرة وعم يشخر بصوت عالي. قال هادي واو هو فعلا القمر. أريا قالت مبين عليه تعبان كتير. تيم كعادته قرب بهدوء وهمس قمرنا الحلو ليش عم تشخر؟ فتح القمر عيونه ببطء وكان وجهه هادي وعيونه حزينة، وقال بنعس لأني كل ليلة بسهر وبضوي للعالم وبراقب الكل، بس بصراحة تعبت ونومي ما عم يكون مريح. الأولاد اتطلعوا ببعض وحسوا انه لازم يعملوا شي. هادي جاب زهور وأوراق ناعمة وفرش تحت القمر مثل سرير صغير. أريا غمضت عيونها وغنت بصوت رقيق مثل النسمة، وتيم قرب وبلش يحكي قصص فيها شجاعة وأمل وناس طيبين. بعد شوي صار شخير القمر أخف وأخف لحد ما صار بس نفس ناعم بمر بين أوراق الشجر. القمر ابتسم وقال بصوت مليان دفء شكرا إلكن، هلأ بقدر نام مرتاح لأنه في ناس مثلكن ممكن يرجعوا لي الراحة. ولما طلع أول ضوء من الفجر السما صارت وردية وذهبية، والقمر ودعهم بابتسامة وقال ناموا أنتم مرتاحين، أنا كمان رح نام بسلام. ومن يومها ما عاد القمر بيشخر، بس كل ما بتناموا بتطلعوا على السما تتذكروا إنه حتى القمر بيحتاج حدا يسمعه، وإنه لطف صغير ممكن يخلي ليل حزين يصير دافي ومليان نور.